في الفيديو ده انا هتكلم عن امكانيات الهايبر ليدجر كومبوزر اللي بيقدمها من خلال الكومبوننتس المختلفه. الكومبوننتس اللي هتكلم عنها هي execution runtimes, connection profiles, JavaScript SDK, command line interface, REST server, loopback connector, playground web user interface, human code generator, VS code and atom editor plugins. عادة مش بتحتاج تستخدم كل الكومبوننتس دي في كل البلوك تشين سولوشنز اللي بتشتغل فيها، لكن محتاج تفهمها عشان تقدر تستخدمها بالطريقة الصحيحة. أول حاجة execution runtimes. الاكسكيوشن ران تايمز هي المسؤولة عن راننج الارتيفاكتس اللي بتمثل البيزنس نتورك. الهايبر ليدجر كومبوزر ديزاين بحيث انه يشتغل مع اكتر من نوع من الران تايمز. في وقت تسجيل الفيديو ده في 3 انواع من الران تايمز. الهايبر ليدجر فابريك، وفي الحالة دي الستيت بتبقى متخزنة في الهايبر ليدجر فابريك انفراستراكشر زي ما اتكلمنا عنها في الجزء الاول من الكورس ده. النوع الثاني ويب، وفي الحالة دي بتبقى ويب بيج شغالة في الويب براوزر والستيت بتبقى متخزنة في اللوكال ستورج بتاعت البراوزر. النوع الثالث embedded execution runtime، وفي الحالة دي الاكسكيوشن بيتم جوه البروسيس بتاعت النود.js. واستخدام الامبيدد بيبقى مناسب في حالة تيستنج البيزنس لوجيك، وفي الحالة دي الستيت بتبقى stored في الميموري في صورة key value. باختصار تقدر تجرب البيزنس نتورك على هايبر ليدجر فابريك كاملة، او لوكالي على الويب براوزر، او جوه الران تايم بتاع النود.js. دول 3 اوبشنز مختلفين تقدر تستخدمهم حسب طبيعه الاستخدام اللي انت محتاجه. كونكشن بروفايلز دي بنستخدمها في هايبر ليدجر كومبوزر عشان نعرف كونكشن للاكسكيوشن ران تايمز اللي اتكلمنا عنها. عن طريق الكونكشن بروفايلز تقدر تعمل كونكشنز من نفس الكومبوزر انستنس لبزنس نتوركس مختلفه. من ضمن امكانيات الهايبر ليدجر كومبوزر الجافا سكريبت اس دي كي، وهي مجموعه من النود.js اي بي ايز متاحه للابلكيشنز ديفلوبرز يستخدموها. الابلكيشنز دي ممكن تعمل مانجمنت للبيزنس نتورك او انتراكشنز معاها. الجافا سكريبت اس دي كي اي بي ايز مجموعتين، المجموعه الاولى اللي بنسميها كومبوزر ادمن، ودي وظيفتها مانجنج البيزنس نتورك زي الديبلويمنت والانديبلويمنت وهكذا. المجموعه الثانيه هي كومبوزر كلاينت، ودي وظيفتها بنبعت بيها ترانزاكشنز للبيزنس نتورك زي كرييت، ابديت، ريد، ديليت على الاسيتس والبارتيسيبنتس. بالاضافه للاس دي كي اللي اتكلمنا عنها، هايبر ليدجر كومبوزر معاه كوماند لاين انترفيس، ودي تول بيستخدمها الديفلوبرز والادمنستريتورز عشان يعملوا زي ما قلنا ديبلويمنت ومانجمنت للبيزنس نتوركس. اتكلمت عن الكونكشن بروفايلز اللي بنستخدمها عشان نعمل كونكشن لاكسكيوشن ران تايمز، واتكلمت عن جافا سكريبت اس دي كي وكوماند لاين انترفيس اللي بنستخدمهم عشان نعمل مانجمنت للبيزنس نتوركس وكمان نبعت ترانزاكشنز للبيزنس نتورك. دلوقتي هتكلم عن الريست سيرفر كومبوننت، ودي اللي بتعمل جنريشن للاوبن اي بي اي او سواجر ريست اي بي ايز للبيزنس نتورك. الريست سيرفر ده مبني على اللوب باك تكنولوجي، وده اوبن سورس نود.js فريم ورك. الريست سيرفر ده بيحول البيزنس نتورك ارتيفاكتس اللي بتعمل لها كرييشن على الهايبر ليدجر كومبوزر الى اوبن اي بي اي ديفينيشنز، وكمان معاها الران تايم امبلمنتيشن للكرييت، ريد، ابديت، ديليت على الاسيتس والبارتيسيبنتس، وبيسمح لنا نعمل كويريز على الترانزاكشنز. هتكلم عن 2 تولز موجودين في الهايبر ليدجر كومبوزر. الاول هو Open Source Human Code Generator، وده بيعمل جنريشن لسكيلتون بروجكتس في Angular ويب ابلكيشن نود.js سكيلتون للبيزنس نتورك، بحيث تقدر تعمل لها كاستمايزيشن بعد كده وتبني الابلكيشن بدل ما تبدا from scratch. التول الثانيه هي extensions للVS Code والاتوم اللي بيسهلوا عمليه الكودينج. اخر كابابيلتي هتكلم عنها من الهايبر ليدجر كومبوزر هو البلاي جراوند. البلاي جراوند هو الويب يوزر انترفيس اللي بنستخدمه عشان نعمل ديفينيشن وتستنج للبيزنس نتوركس. كمان عن طريقه بتقدر تعمل importing واكسبورتنج لبيزنس نتورك ارتيفاكتس من اللي اتكلمنا عنها. في الفيديو ده انا اتكلمت عن امكانيات مختلفه للهايبر ليدجر كومبوزر، منها execution runtimes, connection profiles, JavaScript SDK, command line interface, REST server, loopback connector, playground web user interface, human code generator, VS code and atom editor plugins.